سلام يا حبيبي يا ناصر يا ناصر الغريب كان شمسا في سماء الكوفة تزدان كان شمسا في سماء الكوفة تزدان وبها الحب كان شمساً في سماء الكوفة تزدان وبها الحب لآل البيت عنوان لم يكن شيخ فقيه ذاك إسمان أطلق في وصفه تمجيد إنسان كان شمسا في سماء الكوفة تزدان وبها الحب لآل البيت عنوان لم يكن شيخ فقيه ذاك إسمان أطلق في وصفه تمجيد إنسان ذاك من كان الخشوع بين عينيه خاتما في ليله ترتيل قرآن وهو من راهطي علي ومحبيه من بهم دين رسول الله قد باع من بهم دين رسول الله كان شمسا في سماء الكوفة تزدان وبها الحب لآل البيت عنوان لم يكن شيخ فقيه كإسمان أطلق في وصفه تمجيد إنسان ذاك من كان الخشوع بين عينيه خاتما في ليله تاريخ
ترتيل قرآن فهو من راحتي علي ومحبه من به دين رسول الله قد بان من به دين رسول الله قد بان من زمان المرتضى ظل يرنو للقضاء من زمان المرتضى ظل يرنو للقضاء قال إني لم أنل مولاي إكليلا فبكى حبل الرضا ورنا نحو الفضاء إنك مدخرا يا تسعة عجيلة من زمان المرتضى ظل يرنو للقضاء من زمان المرتضى ظل يرنو للقضاء قال إني لم أنل مولاي إكليلا فبكى حبل الرضا ورنا نحو الفضاء إنك مدخر يا تسعة عجيلا إنك مدخر يا تسعة عجيلا لك يوم يا حبيب تلقى ما تبغي مع ابني ذلك الماء طول ظلما فبه أوصيك خيرا يا حبيب طأطأ الرأس وقال أفدي دما وبقايا انتظر الوعد بشوق لسنين إذ ترى الحور تحلما إنها الزهراء تدعوك بأن خضر أي حبيب شيبة بالفقه ترمى أي حبيب شيبة بالفقه ترمى لك يوم يا حبيب تلقى ما تبغي مع ابني ذلك الماء تقتل ظلما فبه أوصيك خيرا يا حبيب طأطأ الرأس وقال أفدي دما وبقايا انتظر الوعد بشوق لسنين إن ترى الحور تحلما إنها الزهراء تدعوك بأن خضب أي حبيب شيبة بالفقه ترمى أي حبيب دوم بالفقه ترمى فإذا من أرسل
بالكتاب أقبلا، فإذا من أرسلا بالكتاب أقبلا، من حسين للفقير العالم العابد للكتاب قبلا، ومضى مرتحلا للحسين فاديا للنصرة قاصد، للحسين فاديا للنصرة إليه شوقه يعدو به القلب منه وجفا عليه بالتحيات منع يا ابن بنت المصطفى، لديه جاءه نجل الحسين بالسلام واقفا، وفيه زينب آتيك من في السلام هاتفا، وجثا فوق التراوي إنه نعم الصحابي، من أنا كي تقرأيني زينب أم الحجاب، وجثا فوق التراوي إنه نعم الصحابي، من أنا كي تقرأيني زينب أم الحجاب، إليها قاصدا قام حبيب بالسلام يخبر عليها، مقلتاه بالدموع الساخنات تمطر، ففيها كل أرزاء الطفوف بالسهام تحفر، إليها قال وحزناه من يوم به إذ تؤسر، تؤخذين بعد عاشر فوق أقتاب الأباعر، تذهبين الشام قصرا، آه يا بنت المفاخر، تؤخذين بعد عاشر فوق أقتاب الأباعر، تذهبين الشام قصرا، آه يا بنت المفاخر، فآهن زينب بقلب يلهب، فآهن زينب بقلب يلهب إلى الشام يا مولاتي مذ تسبن، ترين الناس ولا عباس يصد في السبا نظرة العين، وصوت الشمر بمتن يفري، وأنت تستغيثين أبا السبط، فداك نفسي وكل الإنس، ولا تلقين يا زينب ما تلقين، ولا